بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا علي يا شامخ يا ذخ يا غني يا مغني يا رزاق. يا عليم يا حليم يا كريم يا غني يا مغني يا رزاق. يا بصير يا زهير يا كبير يا غني يا مغني يا رزاق. يا تواب يا أواب يا وهاب يا غني يا مغني يا رزاق. رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر. يا كافي يا شافي يا معافي يا غني يا مغني يا رزاق. يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا غني يا مغني يا رزاق. يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا غني يا مغني يا رزاق. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وفي السماء رزقكم وما توعدون. يا غني يا مغني يا رزاق. رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر يا غني يا مغني يا رزاق يا غني يا مغني يا رزاق حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا علي يا شامخ يا ذخ يا غني يا مغني يا رزاق يا عليم يا حليم يا كريم يا غني يا مغني يا رزاق يا بصير يا زهير يا كبير يا غني يا مغني يا رزاق يا تواب يا أواب يا وهاب يا غني يا مغني يا رزاق رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر يا كافي يا شافي يا معافي يا غني يا مغني يا رزاق يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا غني يا مغني يا رزاق يا مدرك يا مهلك يا منتقم يا غني يا مغني يا رزاق الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وفي السماء رزقكم وما توعدون يا غني يا مغني يا رزاق رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. رب أني مغلوب فانتصر رب أني مغلوب فانتصر. يا غني يا مغني يا رزاق يا غني يا مغني يا رزاق. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل.